عن طريق المهربين طبعا، واكو مكتب مخطوفات بدهوك. تقريبا ب 22 دفتر دولار الحررتن. عن واحد اسمه أبو فايز هو مسكنا، أخذونا الصور وباعونا نحن لعمي بمصاري، يعني أنا وأخوي ب4 دفاتر.